Bonjour mes élèves du 4e année primaire, j'espère que vous allez bien et bienvenue sur cette nouvelle vidéo. Alors aujourd'hui, Inch'Allah, nous allons traiter une leçon concernant la conjugaison, le présent de l'indicatif des verbes usuels du 3e groupe. Nous allons traiter les pages 116 et 107 dans cette vidéo. Commençons على بركة الله. إذن كيف ما كتشوفوا معايا في هذا الدرس من قبل كنا خدمنا le présent de l'indicatif des verbes du premier groupe وخدمنا ديال deuxième groupe ودابا غادي نديرو troisième groupe. Pour récapituler, donc غادي نديرو واحد المراجعة خفيفة دغيا les verbes du premier groupe شنو هما les verbes اللي كيتسالاو ب ER à la fin. D'accord? Alors, les verbes du premier groupe, ce sont les verbes qui se terminent par ER, sauf le verbe aller. D'accord? كنا قلنا من غير le verbe aller اللي هو اللي ما تنعتبروش مع البروميي جروب. من بعد عندنا الدوزيام جروب هما اللي كيتسالاو باش بإي ار. داكوغ؟ بحال فينيغ، ابلودير، شوازيغ، رياجير، باتير الى اخره. دونك هادو لي فيرب ديال الدوزيام جروب. هاد لي فيرب ديال البروميي جروب كيفاش قلنا كنتعاملوا معاهم في لو بريزون، كنحيدوا ليهم او ار ياك لا تيرمينيزون، تنحتفظوا بلو راديكال وتنزيد لي تيرمينيزون اللي هما او اس او او ان اس او زد او ان تي ياك. مثلا لو فيرب جوي كيتكون من او ار اللي هي لا تيرمينيزون ومن هاد جو اللي هي لو راديكال. Alors pour le conjuguer au présent, je dois supprimer la terminaison ER et je dois la remplacer par ces terminaisons-là. هادو. D'accord? كنتولي je joue, tu joues. غادي نصرفو معاكم. Je joue avec E à la fin. نكتبها une autre couleur. Tu joues avec ES à la fin. Il joue avec E à la fin. Après, nous jouons. Yek. ONS, vous jouez. EZ, il joue. ENT. Voilà. هكا كنصرفوا لي فيرب ديال البروميي جروب. اي فيرب كيتسالى ب او ار، جوي، راماسي، مارشي، ترافايي، مونجي، كيف ما كان هاد لو فيرب كنديروا ليه هادي. هذا هو القاعده ديالو. الوغ باسون مانتنون او فيرب دو دوزيام جروب اللي هما صحاب اي ار. باغ اكزومبل لو فيرب فينير كيتسالى ب اي ار. الوغ اي ار هي لا تيرمينيزون وهاد فين هي le radical. D'accord? Alors pour le conjuguer, je dois supprimer la terminaison ER et la remplacer par d'autres terminaisons. ياك؟ دوك لي terminaisons اللي خاصين بدوزيام جروب، لأن كل جروب عنده لي terminaisons ديالو. شكون هما؟ غادي نصرفوه وغادي نكتبوهم en même temps. فوالا، هذا هو لو راديكال. غادي نزيد ليه pour je كنزيد ليه اي اس. tu تنزيد ليه أيضا اي اس. ياك؟ il تنزيد ليه IT. Voilà. Nous كنديرو I2S ONS. بالنسبة لفو كنديرو I2S EZ. Voilà. وبالنسبة لإل تنديرو I2S ENT. هاك فوالا. هذه خلاصة أولا مراجعة خفيفة ظريفة على لي فيرب اللي شفنا د البروميي جروب والدوزيام جروب. ودابا غادي نشوفو إن شاء الله في هذا الدرس troisième جروب. دونك ضروري ما نديرو هاد الخلاصة هادي ولا هاد المراجعة باش
باش نتذكروا داكشي اللي فات ونشوفوا هادشي اللي جديد وباش نفهموه مزيان. الوغ نبداو على بركه الله باغ جوبسيرف اي جو ديكوفر. الوغ غادي نقرا هاد الباراغراف وغنشرحها وغادي نمشيو نجاوبوا على التمارين ان شاء الله. الوغ Suad veut s'informer sur l'agriculture au Maroc. Elle va à la librairie du quartier. Sur une étagère, elle voit un livre sur le Maroc vert. Elle dit au libraire, je peux savoir le prix de ce livre? Alors, سعاد بغات أنها تعرف معلومات على الفلاحة في المغرب, l'agriculture. Elle va à la librairie du quartier, يعني مشات la bibliothèque. La librairie هي المكتبة, يعني مشات للمكتبة ديال الحي ديالهم. Sur une étagère, في واحد الرف. Elle voit un livre sur le Maroc vert, يعني شافت واحد الكتاب ديال على المغرب الأخضر. Elle dit au libraire. Le libraire هو يعني هذاك الشخص اللي كيكون مقابل يعني لا librairie وكيعطيو وكيبيع هذوك الكتوبه. شنو قالت له؟ جو بو سافوار لو بري دو سو ليفر, يعني واش ممكن نعرف الثمن ديال هذا الكتاب هذا. داكوغ. الوغ نجاوبوا دابا على لي كيسيون. قالوا لنا كو فو فير سعاد, يعني اشنو بغات تعرف سعاد, ياك؟ الوغ فوالا ها هما الاجوبه. Souad veut s'informer sur l'agriculture au Maroc, يعني بغات تعرف معلومات على الفلاحة في المغرب. فوالا هذا هو الجواب. مزيان. السؤال الثاني تيقول où va-t-elle, يعني فين مشات. لو فيرب هذا va سي لو فيرب aller, يعني يذهب, يعني أين ذهبت. صافي. alors elle va à la librairie du quartier, يعني مشات للمكتبة ديال الحي ديالو. Voilà. Alors, قالوا لنا quelle est la nature grammaticale des mots en rouge. شنو هي الطبيعة ديال الكلمات اللي هما بالأحمر. طبيعة الكلمات اش كنقصدوا بها, يعني واش هادوك أفعال, واش هادوك أسماء, واش هادوك حروف. صافي. alors في الفرنسي عندنا لي فيرب, عندنا لي ديتيرمينون, عندنا لي نون, عندنا لي زادفيرب إلى آخره. عندنا بزاف الحاجات أخرين إن شاء الله كلشي غادي تعرفوه بإذن الله. alors هادو شنو كنسميوهم؟ دائما الكلمه اللي كتجيني من مورا لو سوجي, يعني الفاعل ديال الجمله, كتسمى ليا ان فيرب. داكوغ. يعني اصلا الجمله كتكون من الفاعل والفعل ومن بعد منها هذاك لو كومبليمون اللي يمكن يكون مفعول به ولا شي حاجه. مهم ماشي موضوعنا هذا. حنايا دابا خصنا نفهمو غير لو سوجي اي لو فيرب. لو سوجي هو الفاعل ديال لا فراز ومن مورا تيجي الفعل. وفي العربيه العكس, كيجينا الفعل عاد الفاعل. تنقول ذهب كريم الى المدرسه, ياك؟ اولا ذهبت سهام الى المدرسه. في الفرنسي لا, كنقول كريم فا ا ليكول. داكوغ. يعني كنبدا دائما بالفاعل, بهذاك الشخص اللي دار لينا الفعل. Voilà, كيما هنايا عندنا سعاد veut s'informer sur l'agriculture au Maroc. سعاد c'est le sujet, veut c'est le verbe. هنا عندنا elle c'est le sujet, va c'est le verbe. Elle c'est le sujet aussi, voit c'est le verbe. Elle dit ça y est la même chose, elle c'est le sujet, dit c'est le verbe. هنايا je c'est le sujet, peut c'est le verbe. Voilà, donc هاد les mots en rouge ce sont des verbes, يعني هادو أفعال. هادشي اللي غادي نقولو هنايا. Les mots en rouge sont des verbes. هادوك أفعال. Très bien. نمشيو دابا نزلو les questions اللي من موراهم. Je manipule et je comprends. Complète le tableau suivant. عندنا هنايا 4 phrases. عطينا نستخرجو لو فيرب et l'infinitif ديالو. صافي. l'infinitif الأصل ديالو, ديال داك لو فيرب في الأول قبل ما يتصرف كيفاش كان داير. Voilà, alors la première phrase dit Souad veut s'informer sur l'agriculture. Où est le verbe? Ouad veut. Ça fait Ouad veut. Donc, l'infinitif diallo c'est le verbe vouloir. أنا هنايا دايره لكم هاد سميتو ما كتباش لي فراز باش ما نضيعش فيهم الوقت, مكتوبين عندكم ديجا في الكتاب. Alors, le verbe c'est vouloir. L'infinitif, pardon, le verbe c'est veut, l'infinitif c'est vouloir. الجملة الثانية
Elle va à la librairie du quartier. Le verbe c'est va. L'infinitif c'est aller. D'accord? Elle voit un livre. Le verbe c'est voit. L'infinitif voir. C'est le verbe voir. Peut. Le verbe pouvoir. D'accord? Voilà. Alors, on a vouloir, aller, voir et pouvoir. قالوا لنا من بعد à quel groupe ces verbes appartiennent-ils يعني شمن جروب هاد لي فيرب كينتميو ليه الوغ هاد لي فيرب اوتوماتيكمون كينتميو للتروازيام جروب المجموعه الثالثه فوالا غادي نقولوا ces verbes appartiennent au troisième groupe فوالا ونديرو نقطه دائما لا فراز كتبدا ليا بماجيسكول وكتسالى ليا بالنقطه remplace dans la deuxième phrase elle par nous يعني هاد لا دوزيام فراز غنحيد هاد ال وندير بلاصتها نو بطبيعه الحال غيتغير ليا لو فيرب حيت لو فيرب دائما تيتبع لو سوجي ديالو وكل سوجي عنده لي تيرمينيزون ديالو اللي مختصين فيه صافي فوالا دونك غادي نقول بلاصه ما elle va à la librairie du quartier غادي تولي ليا nous allons à la librairie du quartier هذا سي لو فيرب aller conjugué au présent d'accord فوالا غادي نحاول نخليه لكم مكتوب في الشاشه كوم سا تعرفوه كيفاش كيتصرف كله من جو حتى الإل افيك اس من بعد قالوا لنا كونجوغ لو فيرب دير او بريزون دو لانديكاتيف يعني لو فيرب دير نصرفوه في لو بريزون دو لانديكاتيف الوغ ها هو لو فيرب هكا كنقول ليه جو دي tu dis il ولا elle dit nous disons vous dites il ou la elle disent il avec s et elle avec s هكا كنصرفوا لو فيرب دير في لو بريزون فوالا دابا غادي نشوفوا جو روتيان وغادي نفهموها ابري نشوفوا لي زيكزارسيس ان شاء الله au présent de l'indicatif la plupart des verbes du troisième groupe comme voir et écrire ont les terminaisons suivantes s s t o n s e z e n t يعني قال لك في لو بريزون دو لانديكاتيف الحاضر الزمن ديال الحاضر الاكثريه ديال لي فيرب اللي كيتسالاو ديال التروازيام جروب بحال لو فيرب فوار وبحال لو فيرب écrire لي تيرمينيزون ديالهم معروفين هما اس اس تي او ان اس او زد او ان تي D'autres verbes comme vouloir et pouvoir ont les terminaisons suivantes. بحال le verbe vouloir et pouvoir كيتشابهوا بيناتهم واحد الشبه كبير. دونك هادو les terminaisons ديالهم هما x x t o n s e z e n t. نحاول حتى هما نخليهم لكم في الشاشه le verbe pouvoir et le verbe vouloir لانهم ضروريين خصنا نحفظوهم لانهم ضروريين بزاف كنخدموا بهم بطريقه كثيره يعني كنخدموا بهم بزاف. alors من بعد les verbes اللي فيهم ضغ les verbes endre comme vendre, perdre, coudre. صافي هادو تا هما se termine par ds, ds, d, o, n, s, e, z, e, n, t بحال هادو d'accord مثلا vendre تنقولو je vends ds, tu vends ds, ils vendent des, nous vendons, vous vendez, ils vendent. sauf les verbes comme craindre, peindre, joindre, résoudre هادو كيتصرفوا بطريقه اخرى. alors هاد الدرس هذا شي شويه خصكم تركزوا معاه ماشي شويه بزاف خصكم تركزوا معاه لان لي فيرب ديال التروازيام جروب سون دي فيرب ايريغوليي تنقولوا ليهم صافي لانهم هما ما تكونش عندهم قاعده محدده كاملين بحال بروميي جروب ودوزيام جروب كلهم عندهم نفس القاعده لا هادو فيهم بزاف ديال الحاجات يعني بحال قلتو هما تروازيام جروب كهو يعني جروب شامل وفوسطو كاينين لي جروب ديال لي فيرب مثلا vouloir ou pouvoir بوحدهم هادو vendre perdre coudre بوحدهم هادوك écrire voir فهمتوا بحال هكا يعني هاد الدرس هذا فيه بزاف ما يتقال يعني لي فيرب ديال التروازيام جروب الحاجه اللي نقدر نقول لكم عليهم لانهم il faut les apprendre par cœur يعني خصنا نحفظوهم عن ظهر قلب لانهم ما عندهمش قاعده هادشي اللي تتشوفوا دابا هنايا في جوغوتيان راه غير شي امور اللي كيعاونونا فيهم كنسميوهم دي تروك يعني شي تويشيات بحال هكا كيعاونونا في هاد لي فيرب ديال التروازيام جروب باش نحفظوهم. انا مازال ان شاء الله غادي نعطيكم دي تروك وحدين اخرين من عندي غادي ينفعوكم باذن الله في هاد لي فيرب ديال التروازيام جروب. فوالا مي شير زيليف جو كخوا ان غادي نحبس لا فيديو هنا لانها ديجا 14 دقيقه وكثر
وكنت عواله انني ندير معاها حتى الصفحه الاخرى ديال لي زيكزارسيس، مي غادي يجي الفيديو فيه نص ساعه ولا اكثر، في يجي طويل غادي يصعب عليا نتيليشارجيه في اليوتيوب. فوالا نتمنى انكم تكونوا فهمتوا مزيان معايا لو كور دوجوردي، ونتلاقى بكم ان شاء الله في الفيديو الجاي اللي غادي يكون فيه نيت لي زيكزارسيس ديال لا باج 117. صافي صفحه 117 غادي نديروا لي زيكزارسيس في فيديو اخر، بحيث زعما هذا الفيديو هذا غادي نقسموه لجوج، غندير فيه جوج ديال لي بارتي. فوالا نتمنى تكونوا فهمتوا مزيان. كما العاده ما تنساوش انكم تخليو لايك، هكذا كتزيدوا تشجعوني الا عجبتكم طريقتي في الشرح. ونتلاقى بكم ان شاء الله في الفيديو الجاي. او ريفوار.